هذا هم آل سعود، هذه هي بلادهم، هذه هي بلادهم، هذه هي بلدهم، هذه هي الصحراء، هذه هي الصحراء، ورود زرعنا ورود. وانا جاي يضحك علي باسم الخلافة والولاية، عليكم غضب الله من ركب له دقن عمل نفسه وكيل أرحم الراحمين في الأرض. هذا بلاد آل سعود، هذه بلاد آل سعود اللي يقولوا عليهم الإخوان المسلمين صهاينة. هذه بلاد الصهاينة الذي يحرض الشعب اليمني ليلا ونهارا على السعودية. هذا الحسد، الحسد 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 الحسادين هم اللي يحرضوا على السعودية. الحسادين اعملوا مثلهم يا أحقر ما خلق الله في الأرض، اعملوا مثلهم. شوفوا هذه الصحراء زرعنها ورد يا شعب اليمن، ورد. وانا جاي يدور لي خلافة ويدور لي ولاية وانا مش لاقي، كل وما عيش حق الأكل، جاي يدور لي خلافة ولاية والشعب اليمني يموت من الجوع. سلام الله عليكم بالدنيا وبالآخرة يا آل سعود، سلام الله عليكم. احمد الله يا شعب السعودية على حكامكم، احمد الله، أنتم في جنة الله، أنتم في جنة الله في الأرض، أنتم في جنة الله، وإحنا في النار، إحنا في اليمن بالنار بجهنم بسبب مخلفات الاحتلال التركي، بسبب عبد المجيد الزنداني وبيت الأحمر الذي نهب البلاد ونهب العباد، نهبوا البلاد وقتلوا الشعب اليمني. هنيئا لكم أيها الشعب السعودي، هنيئا لكم، تمسكوا بحكامكم، بنوا لكم بلد من صحراء ورمال، رجعنا ورود. وانا جاي يضحك لي علي باسم الخلافة والولاية وآل البيت، لعنكم يا سرق يا سفلة يا منحطين يا هين. الشعب اليمني مش لاقي ياكل. انا اقهر لما اشوف الشعب في اليمن مات من الجوع وهو جالس يدور لي خلافة ولاية. لعن ابوك جالس يحرض على السعودية ليل ونهار لانك فاشل وسارق.